كيف سيرد الأردن على الوزير الإسرائيلي؟ للكاتب ماهر أبو طير من صحيفة الغد. تم التحذير مرارا مما هو مقبل وآت على الطريق بشأن الرعاية الأردنية للمسجد الأقصى، لكننا لا نمتلك سوى بيانات التنديد التي نرد بها كل فترة على الإسرائيليين، وهي بيانات باتت باهتة ولا تساوي حبرها وتكرر ذاتها وتعبر عن بلاغة لغوية في وجه معركة مصيرية. يخرج وزير الأمن الداخلي الإسرائيلي ليصرح قائلا إن منح اليهود حق العبادة في المسجد الأقصى سيتم قريبا ربما خلال سنوات، وأن الأمور في القدس تتجه نحو السيطرة والسيادة على المكان أي المسجد الأقصى، وأن إسرائيل ستغير الوضع القائم في القدس، وأن يحترم معاهدة السلام مع الأردن، لكن لا يمكن التصالح مع خطأ تاريخي تم ارتكابه، وأن المبادئ تتغير مع مرور الوقت، ملمحا إلى قرارات ذات سمة قضائية قد تلزم أي حكومة إسرائيلية بفتح الأقصى لليهود من أجل ممارسة العبادة، متطرقا إلى عدة سوابق هنا. لقد تم الحديث مرارا عن هذا الملف، أي ملف الاقتحامات الإسرائيلية اليومية التي تتزايد بحماية الشرطة الإسرائيلية، وأن لها غاية محددة، أي تطويع الفلسطينيين والعرب من أجل قبول التقاسم الزماني والمكاني للحرم القدسي، وأرقام المقتحمين ترتفع يوما بعد يوم، حتى أن الوزير الإسرائيلي في مقابلته قدم إحصائية لهذه الأرقام وكونها تتزايد، معتبرا أن ارتفاع عدد المقتحمين يدعم قضية حق العبادة الإسرائيلية في الأقصى. من ناحية سياسية قد يخرج علينا من يقول أن هذا الوزير يمثل اتجاها ما، أو قد لا يعود إلى الحكومة الإسرائيلية في حال التشكيل الجديد، والكلام هنا يتعامى عن الحقيقة الأهم، أن هذا التوجه لا يمثل فردا فقط، بل يمثل تل أبيب كلها، حتى لو تباينت الآراء حول طريقة التنفيذ والتوقيت والكلفة الداخلية في فلسطين المحتلة والمنطقة والعالم. كل هذا يؤكد أن الخطر على المسجد الأقصى قائم وكبير، وهو ليس مجرد خطر له سمات دينية، بل إنه يعكس تقويض كل المشروع الفلسطيني الذي يقوم على فكرة أن القدس عاصمة لفلسطين، وهو تقويض بدأ مبكرا بكل مشاريع تغيير الهوية الديموغرافية في المدينة ومحو هويتها الثقافية، إضافة إلى مصادرة الأرض، وصولا إلى تحويل أهل القدس إلى مجرد عمالة تشتغل عند الإسرائيليين في وظائف مختلفة، بحيث يتبعون الاقتصاد الإسرائيلي ويتبعونه، وتصير حياتهم مرتبطة باستقرار إسرائيل. هذا فوق ما قامت به الإدارة الأمريكية من اعتراف بالقدس عاصمة لإسرائيل، بما يعنيه ذلك على صعيد ملف الحرم القدسي ومعايير الرعاية الدينية أو الوصاية على هذا الموقع، من حيث انتقاص الوصاية الأردنية عبر القرار الأمريكي دون أدنى اعتراف من جانبنا بمغزى القرار من هذه الزاوية. قياسا على نموذج الحرم الإبراهيمي في الخليل، فنحن أمام وضع حساس قد يؤدي لاحقا إلى تقاسم الحرم القدسي في أي لحظة، وهو تقاسم بدأ يجري فعليا وبشكل جزئي عبر دخول المقتحمين بحماية الشرطة وإداء الطقوس ثم الخروج، وهو نوع من أنواع التقاسم الزمني والمكاني المحدود تمهيدا لما هو أكبر خلال السنين المقبلة. كل هذا يقود إلى نقطة مهمة، أن الوصاية الأردنية مهددة، فماذا سنفعل هنا؟ وهل سننتظر المزيد من الخطوات الإسرائيلية المتدرجة بشأن المسجد الأقصى، فيما نكتفي بالبيانات، فيما القضية وجودية تفترض تدخلا بطريقة مختلفة؟ للاستماع إلى المزيد من المقالات اليومية زوروا موقعنا الإلكتروني مقالات.me.